بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم 6 فبراير 2020. مرحبا بالناس الكل، الناس اللي تشجع فيا من جميع أنحاء العالم، من الدول العربية خاصة. مرحبا بالأخيان الكل. اليوم باش نحكيو في التيست الفرنسي. ديما نشوف أنا معنا دي ملاحظات بربي تيست الفرنسي اوبليغاتوار ولا لا إجباري باش أنا نعمل الاختبار نتاع اللغة الفرنسية أو الإنجليزية. أنا باش نقول لك حاجة يا أخي الكريم، راهو كل بلاد انت باش تمشيه لازمك تكون نتاع معناها تكون تتكلم على الاقل المينيموم، تتكلم باللغه نتاع الدوله اللي انت متوجه لها. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه والاهم انهم هما كانوا قبل من غير تيست فرونسي يجيبوا العباد ياخذوا لي ديبلومي لي بروفيسيونيل يبقوا ديبلومي وعندهم خبره وعندهم كذا، يجيبوهم ولقاو رواحهم كل فين يدخل عبد معناها فما دي بيناليتي، فما جوابات يجيوك اول كلمه معناها. وانا مريت بها الحكايه هذه، يقول لك تفهم 80%، كي نبعثوا لك ثلاثه تفهم منها 80% وي او نو. اذا كان تفهم مرحبا اوكي، خليوك باش تتحمل مسؤوليتك في الليلات اللي يجيب الكل. اذا كان انت ما تفهمش يعيطوا لك ويعملوا عندهم هما ايتاب بعد الميغراسيون اسمها فرانسيساسيون، ويقريوك الفرنسي وبيان لونجلي. اذا كان انت في الفرنكوفون راهم يقريوك الفرنسي والانجلي تقراه بالفلوس، اذا كان انت في اللونجلوفون يقريوك الانجلي والفرنسي تقراه بالفلوس. هذيك هي معناها كيفاش الحكايه. دونك اذا لقاو رواحهم يصرفوا في برشا فلوس على الفرنسيساسيون، برشا عباد يجيو من العالم معناها من جميع معناها لغات مختلفه وكذا، يجيو لهنا باش تولي اللغه الموحده فرنسيس، وعملوا كتيست الفرنسي وقالوا الناس الكل مش يدخل كل فرنساوي، الناس الكل يعملوا تيست فرنسي ويبدوا اني عندهم ان نيفو معين معناها في الفرنسي باش يدخلوا. باهي نصيحتي هنا في الموضوع هذايا، احنا عندنا برشا دي تيب، وانا نهبط في تيبات نتاع الهجره كشتاء معناها ديما نهبط لكم تيبات جديده وكذا. شاك تيب معناها اش طالب، فما سون كونديسيون، فما بي ان، فما 4 في الفرنسيه، فما 7 في الفرنسيه، فما كل تيب اش طالب. اما انت ما ديما انا نقول فيديوهاتي كل نقول ما تخدمش على المطلوب، يخدم على الممتاز. هذه الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه، تو البريود هذه في المغرب العربي فما جورني كيبير قاعده تدور، فما شاك بروفانس عامله صالون دومبلوا قاعد يدور في البلدان في العالم. شاك بروفانس عندها صالون دومبلوا تبعث معناها اصحاب الشركات، وتبعث معناها ناس من عندها هي لجان منها هي باش يختاروا معناها عباد. دونك لو بليز امبورتون يكون تيست التيف كندا، يكون عندك التيست ديفالياسيون فرونسي ديما يكون عندك وبنيفو باهي وكذا. ديما معديه، انا معديته عندي النيفو اللي عندي باش نمشي بيه. واذا كان فهمني ديما نحسن بور اميليوري معناها بور اوغمونتي لي بوان، معناها لازم انت ديما يكون النيفو نتاع الفرنسي نتاعك باهي. هذا كسوا معناها باش تعمل تيست فرنسي، وبيان باش توجه لبلاصه معناها انجلوفون وتعمل تيست نتاع الانجلوفون. دونك معناها علاش انا اليوم حكيت على الفرنسي، خاطر راه برشا اسئله. اسكو تيست الفرنسي انا جبالي ليا وجبالي لندرا شكون؟ تيست الفرنسي راهو باش تزيد به بوانات. تيست الفرنسي راهو اذا كان انت تعديه وتكون انت ناجح بالبوانات نتاعك وتعدي التيست وكل مره معناها تحسنوا، راك تطلع على البوانات نتاعك وتكون من الممتازين. معناها تيست الفرنسي والانجلي نورمالمون هذوما نجريو عليهم، فماش حاجه اخرى تجيب لنا بوانات تيست نعديه وكذا. دونك ننصح الخيال الكل باش يعديو تيست معناها تيف باش يحضروه. وكانوا معناها جات صالون دومبلوا ولا جا حاجه تك يلقى روحه حاضر يمد التيست نتاعو مع السي في نتاعو، يمد التيست السي في يلقى روحه حاضر. مش يقولوا له يمشي يعدي الفرنسي وبعد نكلموك وتعمل شنيا. يبدا التيست هكا فالابل عامين لمده عامين، وتصب فيه كي تعمل تيفا كندا تصب بيه تو لي تيب معناها نتاع كندا الكل معناها تقبلوا لي بروفانس الكل يقبلوه، ولونجلي كيف معناها لي بروفانس لايلتس البروفانس الكل يقبلوه. وفما انا هبطت لكم عندنا فيديو في الشان يوتيوب نتاعنا فيحكي على تيست فرنسي، في تعمل تيست اون ليني زاد تجرب روحك باش انت ما تمشيش تعدي تخسر فلوس وتعاود ترجع تعدي. عندك تيست اون ليني غوفرنمونتال غراتوي، جرب بيه شوف النيفو نتاعك شنو وحسن النيفو نتاعك، ومن بعد بزيد تعدي تيست معناها تاع الفرنسي نتاعك. وان شاء الله ربي يوفق الخير الكل وربي يجيبكم في الصويب. هذا تيست الفرنسي. بربي ملاحظه صغيره، الناس اللي يحكيوا لي على الكونت بلوكي قالوا لي راهو الكونت بلوكي معناها كيفاش انا نعمل كونت بلوكي، كيفاش نعمل اسكوليه انا والكونجوان تاعي، ولا انا نحب نمشي وحدي. فما عباد يقول لي راني انا نحب نمشي وحدي، هو مش موضوع الفيديو اليوم. اما راه الكونت بلوكي ميم صغارك والكونجوان تاعك مش يجي معاك، لازم تحط الكونت بلوكي، خاطر انت مش تقيدو، مش تقول مش يمشي مع امك كسوا مش يمشي ولا ثم كاس باش يقول لك شكون معناها الكونجوان تاعك، انت متزوج ولا تقول انت انا متزوج، الاسم واللقب وقتاش تزوجت وكذا، مش يمشي ولا لا. كان مش يمشي تقول وي
وي، كان مش مشي يمشي معاك تقول نو. في الحالتين انت لازم تحط الكونت بلوكي وتعرف ان تحط فلوسك. ومرحبا بالخير الناس الكل اللي قاعدين يتابعوا فينا ويشجعوا فينا. بربي بارتاج الفيديو جاب ويعطيكم الف صحه. واللي عنده اوبسيرفاسيون يكتب لنا ونقصونا من الطلبات يرحم والديكم. نعملوا هذا الفيديو الحقيقيه. وميرسي بوكو. ان شاء الله بعد فما شويه ثلج لبرا نعملوا فيديو لبرا نحكي لكم حاجه اخرى ان شاء الله. ميرسي بوكو. باي باي. وان شاء الله في فيديو اخر.